السلام عليكم. معكم نور الدين في قناة نور إلكترونيك. اليوم كاين فيديو ديال التلفاز جرانديك 7.3 بوصة. التلفاز يشتعل ولكن بدون صورة، بدون بيانات. الإضاءة الخلفية أو الأضواء الخلفية شغالة كما تلاحظون، ولكن بدون صورة. التلفاز جا من ألمانيا، يعني من برا، ماشي من هذا التلفاز ماشي ديال البلاد. جرانديك كما تلاحظون. صاحب التلفاز قال لي انه يوجد فيه الصوت بدون صورة، ولكن عندما جاء بالتلفاز وجدنا ان الاضواء الخلفية شغالة بدون صورة. كما تلاحظون هذا هو الموديل ديال التلفاز جرانديك 37 في ال 9221. هاد الشاشات أنا أول مرة أفتح هاد الموديل ديال هاد جرانديك 37 بوصة. إن شاء الله سوف نكتشف العطل الذي يوجد في داخل هذا التلفاز إن شاء الله. كما تلاحظون هذا هو شكل التلفاز من الداخل. يوجد فيه مادر بورد، باور سبلاي، يوجد فيه تايكو والانفرتر ديال الباكلايت أو ديال الليدات. هذا التلفاز أو هذه الشاشة الشاشة المركبة فيها LG من نوع LG. التايكون يوجد أسفل هذا القصدير أو الحديد. يوجد فيه مادر بورد. كما قلت لكم البالين ديال LG اللي مركب في هذا التلفاز. سوف أبدأ بفتح التايكون أو قياس بعض الفولتيات في هذا التايكون إن شاء الله. سوف أبدأ بخطوة خطوة حتى نعرف كيف يتم إصلاح مثل هذا العطل في هذه الشاشات ديال جرانديك أو البالين ديال LG. هذا البالين تقدر تلقاه في شي تلفاز آخر يعني ديال LG. من بعد ما فتحت التايكون كما تلاحظون هذا التايكون ديال الشاشة LG. أول شيء دائما هو قياس الفولتية ديال 12 فولت التي يتغذى بها هذا التايكون، يعني يجب قياسها. والفولتية معلومة مكان ديال الفولتية يعني في الفيوز أو الفيزيبل. يجب قياس هذه الفولتية ديال 12 فولت هل هي موجودة أم لا. سأقرب لكم الصورة قليلا حتى تروا هذا الفيوز. أول شيء هو أبدأ به هو إشعال التلفاز أولا، ومن بعد سوف أبدأ بقياس الفولتية ديال 12 فولت هل هي موجودة. الآن التلفاز أقلع التلفاز. سوف أبدأ بقياس الفولتية ديال الفيوز هل هي موجودة ديال التايكون. الفولتية ديال التغذية ديال التايكون هي التي تتغذى بهذا التايكون. كما تلاحظون الفولتية غير موجودة. هذا يدل بأن هناك مشكل قد لو نكتشفه بعد. يعني يجب فحص أول شيء هو التايكون هل هو جيد أم لا. من بعد سوف نبحث عن هذه الفولتية أين هي مقطوعة. يجب قياس هذا الفيوز هل هو كان هناك شورت سيركوي أم لا. كما تلاحظون يوجد هناك لا ريزيستانس أو مقاومة توجد فوق هذا الفيوز، يعني أن هناك 130 أوم، يعني هذا غير جيد. يعني يجب أن تكون هناك 100 أوم. الفيوز كما تلاحظون جيد. وكما تلاحظون عندما أقيس الفيوز أجد أن هناك 135 أوم، يعني هذا غير جيد، لأن يعني هناك قصر في مكان ما في هذا التايكون. سوف أبدأ بالبحث عنه. كما تلاحظون هذه المكثفات يوجد فيها جرس كما تسمعون هذا الصوت. الديود كما تلاحظون تمر عليه 12 فولت. فهذه المكثفات يجب أن تكون هنا
16 فولت أو 15 فولت، يعني أن هناك مشكل. كما تلاحظون هذه المكثفات قربت لكم الصورة يوجد فيها شورت سيركوي كما تلاحظون. وهذا لا ديود أو الديودة هذه تمر عليها 12 فولت وتتحول من اي سي دي سي إلى 15 فولت، على أن هناك قصر في هذه المكثفات. سأعيد قياس هذه المكثفات حتى تروا كيف تعمل. تسمعون هذا الصوت في الجرس ديال الملتيمتر، يعني أن هناك قصر أو شورت سيركي في هذه المكثفات كما تسمعون. يجب استبدال هذه المكثفات أو استبدال اي سي ديال دي سي. سوف أبحث على هذا المشكل لأنه يوجد في المكثفات أو في مكان آخر. قد يكون مشكل حتى في أمبالين، ولكن سوف أبدأ بنزع المكثفات حتى أتأكد أين يوجد القصر بالضبط كما تلاحظون. أنا أحدد الآن العطب أين يوجد، هنا المكثف الأول أم الثاني، ولكن نفس المكان. هذه المكثفات يوجدان في مكان واحد، يعني أن هذه المكثفات يجب نزعهما كلهم حتى نتأكد أين يوجد الخلل. كما تلاحظون نستعمل المكواة الكاوية واللحام. من بعد سوف أستعمل الهوتاير أو الإرسو. الطريقة ديال تتبع العطلة يجب البحث عن المكثفات الصغيرة والاي اس اي، يعني قد يكون مشكل في هذا الاي اس اي أو المكثفات كما تلاحظون. هذا المكثف الصغير قد يسبب المشكل لهذه الشاشة، يعني قد يحبس الصورة أو يتلف هذا التايكون كما تلاحظون. هذا المكثف الصغير. سوف أبدأ بقياس هذا المكثف هل هو جيد أم لا. هذا غير جيد. المكثف الآخر جيد، يعني أن هذا المكثف كما تلاحظون هذه المكثفات مركبة في نفس المكان. سأعيد قياس هذا المكثف حتى تتأكدوا بأن هذا هو المسبب المشكل ديال عدم وجود الصورة في هذه الشاشة. كما تلاحظون يعطي جرس. سوف أبدأ بنزع المكثف الآخر حتى أتأكد من قيمة هذا المكثف حتى أستطيع استبدال هذا المكثف الآخر. يعني يجب دائما قياس قيمة هذا المكثف حتى تعرف ما هي قيمته، كم يوجد فيه من الميكروفاراد أو يعني يوجد فيه النانو فاراد أو البيكو فاراد أو ميكروفاراد حتى تتأكد كم يوجد فيه. كما تلاحظون المكثف الآخر جيد، لا يعطي جرس كما تلاحظون. هذا هو المكثف اللي فيه المشكل، ولكن هذا الآخر جيد. سوف أستعمل الآن الكاباسيتور باش حتى أبدأ بقياس هذا المكثف. الكاباسيمتر كما تلاحظون هذا هو شكله. هذا يبدأ بقياس فقط المكثفات. سوف أضع على 20 ميكرو. كما تلاحظون هذا يعطي 10 ميكرو فاراد، يعني هذا
والآخر لن يعطي أي شيء، يعطي فقط واحد كما تلاحظون. هذا فيه شورت سيركوي. هذا هو. سوف أبحث الآن على نفس هذا المكتف في التيكونات الأخرى، يعني التيكون الآخر. سوف أبدأ بالبحث عن التيكون الآخر حتى أبحث عن هذا المكتف. هذا المكتف يجب تغييره لأن عنده دور كبير حتى في هذا الفولتية ديال 15 فولت. هناك من يقول سوف أنزع المكتف وتعمل الشاشة، ولكن هذا خطأ. يجب استبداله لأن هذا الدور ديال المكتفات في استقرار الفولتيات عند دور جيد، يعني يجب دائما استبدال هذه المكتفات. لقد حصلت على المكتفات من تيكون آخر قديم، كما تلاحظون فيها 10 ديال الميكروفاراد، يعني نفس القيمة ديال المكتفات الأخرى. سوف أستبدلهم جميعا، يعني هم الاثنان. كما تلاحظون هذه المكتفات صغيرة جدا، ولكن لديهم دور كبير في هذا التيكون. يعني عندما يكون شي عطب في شي شاشة أو في التلفاز أو في التيكون، قد تجد هذا المكتف الصغير هو مسبب لهذا المشكل. دائما لا أحكم على الآيسيات هي الأولى، لا، أبدأ بالمكتفات والفيوز والبانين حتى أتأكد من أن المشكل كاين يوجد. لأن الآي سي ديال دي سي متى يحترق في هذه التيكونات؟ عندما يتسرب الماء إلى الشاشة أو وقع شيء ما في البانين. ولكن عندما لا تحترق الشاشة ولم يتسرب إليها الماء وتجد أن الشورت سيركوي في التيكون، يجب أولا نزع المكتفات كما فعلت في هذا الفيديو. الآن لم يعد مشكل ديال 135 أوم موجود في الفيوز. هذا جيد كما تلاحظون، لأن كان هناك شورت سيركوي في المكتفات. سوف أبدأ الآن بقياس الفولتية ديال 12 فولت أو 12 فولت، هل هي موجودة أم لا. التلفاز الآن بدأ بالاشتعال، يعني الليدات مشتعلة. سوف أبدأ بقياس الفولتية هل هي موجودة. كما تلاحظون يوجد هنا فولتية ديال 1.5 فولت، هذا غير جيد لأن الفولتية ديال 12 فولت غير موجودة. الآن سوف أبدأ ببحث عن هذا الفولتية، أين هو المشكل أو السبب ديال عدم خروج هذا الفولتية ديال 12 فولت. كما تلاحظون هنا توجد 1.5 فولت في التيكون، ولكن سوف أبدأ بقياس المذر بورد هل توجد فيها الفولتية أم لا. كما تلاحظون هنا يوجد الترانزستور ديال التيكون أو ديال 12 فولت ديال التيكون. كما تلاحظون تخرج منه فقط 1.5 فولت. الرجل الآخر من الترانزستور توجد فيه 12 فولت، يعني هذا المشكل ديال هذا التلفاز هو الترانزستور ديال السويتش ترانزستور مصفت بوزيتيف محترق هو أيضا. تخرج فقط فيه 1.5 فولت كما تلاحظون. في هذا الرجل الأخرى توجد فيه 12 فولت.
هذا محترق يجب استبداله هو أيضا. لمن لم يعرف الترانزستور من أي نوع هو ترانزستور مصفط PNP يعني بوزيتيف. يجب استبداله بهذا النوع ديال الترانزستور، يعني ترانزستور سويتش، هو غير كيدخل 12 فولت ويعاود يخرجها للتيكون. عندما يقع شي مشكل في التيكون أو شي احتراق في التيكون هو أيضا يحترق. هذا هو شكل الترانزستور، صغير جدا كما تلاحظون. فوق الترانزستور يوجد فوق الاحتراق، يعني باين مجردا عندما ترى الترانزستور يتبين عليه بأنه محترق. أنا بحثت عن هذا الترانزستور مصفط في الشاشات أو ماذر بورد أخرى. ماذر بورد أخرى يوجد في هذا الترانزستور كما تلاحظون بوزيتيف. هذا الكارت ديال MGS، كارت مير ديال MGS يوجد فيها نفس الترانزستور، يعني ترانزستور بوزيتيف. سوف أبدأ الآن بتركيب هذا الترانزستور. هذا هو السبب اللي خلى 12 فولت غير موجودة أو 12 فولت غير موجودة. يجب دائما تتبع العطل، يعني تتبع 12 فولت أين هو مصدر هذا 12 فولت، يعني مصدر ديالها كتجي من باور سبلاي أو لاليمونطاسيون، من بعد كتجي للترانزستور سويتش ترانزستور. عندما تعطي كارت كنترول أو كارت مير أو بروسيسور إشارة للترانزستور حتى يخرج هذا 12 فولت للتيكون. عندما يقع المشكل في التيكون كما شاهدتم في الفيديو في الأول، عندما وقع شورت سيركوي أو في المكثفات يحترق الترانزستور هو أيضا، لأنه ضعيف على الفيوز. يعني الفيوز فيها شي 3 أمبير وراه فيه يلاه 2 أمبير ولا 1.5 أمبير، يعني غير قادر على مقاومة الشورت سيركوي الموجود في التيكون، ومن ثم احترق هذا الترانزستور. الآن بعد ما تم تركيب هذا السويتش ترانزستور سوف أبدأ بقياس الفولتية، هل هي جيدة أم لا. الفولتية 12 فولت. بعد ما تم تركيب الترانزستور ديال التيكون، هذا السويتش ترانزستور 12 فولت موجودة في هذا المكان ديال الترانزستور. سوف أقيس التيكون هو أيضا 16 فولت موجودة، يعني في المكان ديال المكثفات. كما تلاحظون في الداخل ديال الترانزستور يدخل 12 فولت ويخرج 11.8 فولت، ولا باز ديال الترانزستور فيه 5.8 كما تلاحظون. يعني هذا جيد لأن دور ديال السويتش ترانزستور يعمل بشكل جيد. سوف أبدأ بقياس الفولتيات الموجودة داخل التيكون. دائما الفولتية الأولى أو لا سورس ديال لاليمونطاسيون ديال التيكون يجب قياس الفولتية الموجودة فوق الفيوز أو الفيزيبل، والفولتية ديال المكثفات فيها 16 فولت كما تلاحظون. هذه هي الفولتية اللي كانت فيها الشورت سيركوي، والفيوز توجد فيه 11.7 فولت. هذا أيضا جيد، يعني أن دور الترانزستور يعمل بشكل جيد. بعد ما تم إصلاح المشكل ديال هذا موجود البيانات في هذه الشاشة كما تلاحظون. التلفاز الآن شغال بشكل جيد. بعد ما كان المشكل ديال هذا موجود البيانات في هذه الشاشة، تم إصلاح المشكل ديال الصورة في هذا التلفاز جرانديك.
هذا من صنع ديال الألمان، هذا الموديل ديال جرانديك. كما تلاحظون أن الصورة موجودة وواضحة، وتم إصلاح المشكل 100%. أتمنى أن تشاركوا معنا في قناة نور إلكترونيك، وفعلوا زر ديال الجرس، ودير لايك، اعمل لايك لهذا الفيديو إذا عجبك هذا الفيديو، لأن زر الجرس إذا فعلت الجرس سوف تصلك الفيديوهات الجديدة في هذه القناة، قناة نور إلكترونيك لإصلاح الأجهزة الإلكترونية. وشكرا لكم متتبعي قناة نور إلكترونيك، والسلام عليكم ورحمة الله.